في معمل الفلين. نجدد الترحاب بكم ونقول لكم بان هذه داركم، حتى ما كان شي مشكل فاحنا غادي نكونوا بجنبكم. كمنخرط في الجمعية المغربية لحقوق الانسان، هذه الجمعية المناضلة في هذه المدينة هذه، واللي هي حقيقة هي الوجه المشرق في هذه المدينة هذه من بين مجموعة من الجمعيات. فالجمعيه المغربية لحقوق الانسان في سيدي يحيى يحسب لها الف حساب. لذلك لما تعرضوا الاخوان ديالنا في العمال في المعمل ديال البترول، كما قلت في الجلسة اللي فاتت، انهم جاوا عندنا كنقابه كونفدراليه ديمقراطية للشغل، وبتعاون مع الاخوان ديالنا في الجمعية المغربية لحقوق الانسان حلناكم على الجمعية المغربية لحقوق الانسان. لماذا؟ قلت انا في الحصة اللي فاتت شنو هي الحيثيات. وككونفدراليه ديمقراطية للشغل احنا كنوعدكم باننا غنبقاو متابعين الملف ديال العمال المطرودين في المعمل ديال البترول الى جانب الاخوان في الجمعية المغربية لحقوق الانسان. وكما قال الاخ عبد الواحد، انتم اصبحتم مناضلين وانكم سجلتوا الاسماء ديالكم بمداد من فخر في هذه المدينة الصغيرة المناضلة العتيده، وتحية لله.